سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. دعواتي للجميع بالسعادة في الدنيا والآخرة، اللهم آمين يا رب العالمين. فرشنا وألواننا الأربع ألوان الأساسية، الأبيض والأصفر والأحمر والأزرق، بنطلع بيهم كل الألوان اللي في الوجود. دقائق سريعة، تلت ساعة 20 دقيقة. رحلتنا النهاردة في شارع من الشوارع القديمة والبيوت القديمة، مشهد جديد وأجواء جديدة، هنعيش هذه اللحظات إن شاء الله. طبعا بالنسبة للبيوت أو أي أشكال هندسية، أهم شيء أي رسمة أو لوحة فيها أشكال هندسية كالبيوت أو غيرها، بيكون مهم جدا إنك تكون فاهم الخطوط وأنواعها. شفت النقطة اللي أنا شاورت عليها دي كل الخطوط البعدية هتروح على نفس النقطة دي، هتلاقيني بشاور عليها دايما أهو. كل الخطوط حتى الخط اللي أنا شديته ده خطوط بعدية شمال وخطوط بعدية يمين. الخطوط البعدية الشمال النقطة اللي أنا بشاور عليها دي، أما اليمين فهي نقطة يعني وهمية، برضو بنشد عليها وبنودي عليها الخطوط البعدية اليمين. وطبعا مع الخطوط البعدية في الخطوط الرأسية زي اللي أنا بشده ده، الخط اللي أنا بشده ده كل الخطوط الرأسية بتوازي بعضها. بالخطوط البعدية والخطوط الرأسية بنعمل البيوت أو خطوط البيوت مبدئيا. شفت بشاور على النقطة، برضو كل مرة بشاور لك على النقطة علشان ما انتهش. كل خط بنشده اليم الشمال بنروح على النقطة اللي أنا حطيتها وبشاور عليها كل مرة ليكم أهو. شفت بشاور عليها إزاي؟ وكذلك نفس الفلسفة بالنسبة للبيوت اللي على الشمال دي. كل الخطوط خطوط، إذا كان الخط ده خط شباك، خط سقف، خط درجة سلم أو أي، كل الخطوط البعدية الشمال بتصب في نقطة واحدة اللي أنا شاورت عليها كتير دي. أما حشو الألوان دي صنعة، يعني بمجرد ما تشوف حشو الألوان مع رسام سبقك خلاص المسألة بتكون سهلة إن شاء الله. الآن بنحشي الألوان، تابع وشوف إحنا بنحط ألوان إزاي. باللون الرصاصي، ولكن خلناه أخضر شوية بشعرة أصفر. بدأنا نعمل النباتات البعيدة والأشياء البعيدة، ولكن بألوان ضبابية، الألوان السماوي والألوان الرصاصي. ننتهي من العناصر البعيدة دي بالألوان الضبابية، الألوان الرصاصية، وبعد كده نقترب شيئا فشيئا وإحنا بنحشي المساحات اللي إحنا حددناها بالخطوط. طبعا الشمس مرتفعة ولكنها مائلة ناحية اليمين، كل المساحات المواجهة للضوء بنفتحها شوية، والمساحات اللي في الناحية الأخرى بتكون أغمق نسبيا، أغمق قليلا. المنظر مضيء عامة، ولكن مهم إنك تكون عارف منبع الضوء والمكان اللي جاي منه الضوء. زي ما قلنا احنا حددنا مساحات بالخطوط البعدية والرأسية، والآن بندي فواصل بين البيوت وبعضها، وبنغمق الأماكن اللي هي زي النوافذ، الشبابيك، الأبواب، بنغمقها نسبيا، ولسه هنديلها يعني أعلى ظل بلمسة سريعة كده في العمق. تابع معايا ولاحظ.
مهم جدا انك تلاحظ ان انا بدي جسور ظل بين الاشياء وبعضها، بين البيوت والشارع نفسه، بين البيوت وبعضها، بين السلم والبيوت. يعني كل عنصرين لازم يكون فيه تباين بينهم من خلال خطوط الظل اللي انا بديها حاليا. الفتحات بنغمقها شوية. دي بيوت بعيدة وفي كل بيت ليه سور وحديقة. هنعمل الأشجار الآخر بشكل سريع وملفت، هيعجبكم إن شاء الله. ولكن دعونا ندي بعض التفاصيل أولا. وطبعا وأنا بدي التفاصيل عامل حسابي إن في أشجار في أماكن معينة، فما بهتمش بيها إلى حد ما. زي البيوت اللي على الشمال دي، في شجرة كبيرة هتداري مساحة كبيرة خالص اللي هتكون طالعة في القريب هنا. فما فيش داعي تدي ملامح كتيرة ودقيقة في العناصر اللي هتدارى دي. الظل ممتد هنا ليم الشمال، لأن الضوء في اليمين كما قلنا، الشمس مائلة لليمين. بنظهر مجسم البيت ده شوية. وانت بتحشي الألوان، مجرد ما وضعت جسور الظل وعرفت ظلالك فين، خلاص الأمر بيكون سهل. البيت اللي على اليمين ده عملنا جسر ظل بينه وبين البيت القريب خالص، وجسر ظل بينه وبين الأرض، وجسر ظل بين السقف والبيت نفسه. وبدأنا نوزع الظلال دي، فظهر معانا البيت بشكل سريع. والبيت اللي هنا ده بدأنا ندي ألوانه. تابع وشوف حشو الألوان ازاي. ده مجسم الباب اهو. والبيت زي ما تقول مرطب مرطب من تحت كده. ودهانات البيت خلاص اتبهدلت، وعوامل التعرية أثرت فيها، وخاصة من تحت. وبعض الأماكن فيها التقشرات دي اللي احنا بنشوفها في الطبيعة. وده المجسم ده، يعني لما خد الضوء حصل فيه تباين شوية. هي كلها يعني ألوان فاتحة. جسور الظل هي اللي محددة المجسمات، وهي اللي عاملة التباين. هنا درجات السلم، المساحات القائمة بنديلها باللون الغامق، وبنترك المساحات النائمة باللون الفاتح. ظهر السلم بشكل سريع جدا. ونحدد البلاطات الفاتحة دي، بنظبطها شوية باللون اهو، باللون الفاتح. وهنا مجسم العتبة، عتبة الباب. وأدى حائط السلم القائم هكذا. ده مجسم الباب، ولسه الباب ده هياخد باللون البني الغامق. الألوان الأربعة اللي معانا، الأبيض والأصفر والأحمر والأزرق، بنطلع الألوان اللي احنا عايزها. البني بالأصفر والأحمر هيطلع البرتقالي، وبشعرة أزرق خفيفة بيقلب البرتقالي للبني. وبنفتح وبنغمق بالأبيض زي ما احنا عايزين. بدأنا ندي أعلى ظل في الشبابيك بسرعة كده، يعني الفرشة فيها اللون الغامق، فبالمرة بندي كل الأماكن اللي عايزة اللون الغامق. ده باب كده. طبعا الجزئية دي كلها تتدارى بالشجرة القريبة اللي احنا نعملها
مع بعض إن شاء الله. وأدي جسر ظل بين السقف والبيت، هنغمقه شوية تحت السقف، السقف بارز شوية، وأدي الظل. ادينا جسر الظل مبدئيا، وهنوزع جسر الظل ده بفرشة تانية، أو ممكن نمسح الفرشة اللي معانا نرشفها ونوزع الظلال. شفت بزود جسور الظل اهو. جسور الظل دي بتعمل تباين رائع، وباخد من جسور الظل وبوزع، بفرد الظل واحدة واحدة، كلما خرجنا ناحية الضوء كلما قل الظل. وهنا برضو جسور ظل اهو. مهمة جدا مسألة الظل، جسور الظل والضوء. هنا حتى السقف القريب ده اللي على شمالنا ده اديت الظل مبدئيا من تحت، فصلت الظل بجسر الظل الأرض عن مساحة الجدار بتاع البيت. بوزع الظل زي ما احنا شايفين. تلاحظ ان انا مطلع باللون الرصاصي على الجداريات وكأنها الحيطة متقشرة او متبهدلة، يعني عوامل التعرية والسنين أثرت فيها وفي دهنتها. هنا يعني لون الحائط خد اللون السماوي شوية، وجسر الظل اللي فوق خدنا منه شوية. طبعا الجزئية دي مظللة لأن الشجرة هتظلل على الجزئية دي بعد ما ندي الأوراق. زي ما ادينا جسور الظل بندي جسور الضوء، فحدث تباين واضح زي ما احنا شايفين. ظهر السقف وكأن في كأنه بارز من خلال جسر الظل اللي احنا وضعناه. حتى الجزئية اللي فوق دي برضو هندي ضوء خفيف كده هكذا، فيبان كأن السقف بارز بمجرد جسر الظل اللي وضعناه. والآن بنضع الأضواء، فبتظهر الأشياء وكأنها يعني في عمق هنا، في بروز هنا من خلال الضوء والظل. وبنبدأ الظل من الجسور اللي احنا بنضعها، وجسور الظل بتضع بين الأشياء وبعضها. عايزين نحفظ الكلام ده ونفهمه. بنبدأ الظل من جسور الظل، وجسور الظل بنضعها فين؟ بين الأشياء وبعضها. هنا هتبقى يعني هتكون منبع النباتات. هنا نبتة هتطلع متسلقة على الجدار هنا، وهنا برضو نبتة طالعة في الحتة العالية دي، ونباتات طالعة في الحدائق اللي هي أسوار الحدائق اللي حوالين البيوت البعيدة. وهنا برضو النباتات، كل منطقة يطلع منها نباتات أسسنا بلون زيتي غامق، وناخد من اللون الزيتي الغامق اللي احنا وضعناه ده ونبدأ نطلع بقى ايه، واحدة واحدة، ننتشر واحدة واحدة هكذا زي ما احنا شايفين. حطينا أساس وبدأنا ناخد من الأساس ده وننتشر بضربات بفرشة قديمة منتفشة، وبدأنا نطلع من الظل اللي احنا وضعناه، الظل اللي احنا وضعناه وأسسنا بيه النباتات. لسه بندي النباتات باللون الغامق، يا دوبك بناخد من الكتلة الظلية اللي احنا وضعناها وبنطلع بألسنة هنا وهنا. لسه باللون الفاتح الأخضر السماوي الفاتح هنضرب ضربات الأوراق ونقترب بالكاميرا ونشوف كيفية إظهار أغصان هذه النباتات، سواء الشجرة أو النباتات المتسلقة أو حتى النباتات البعيدة هناك اللي باينة من الأسوار اللي هناك دي. طبعا في تندة كده صغيرة فوق الباب هتظهر جدا الآخر لما تاخد اللون الفاتح. هنشوف الكلام ده مع بعض برضو. بدأنا نطلع من النقاط الظلية اللي احنا وضعناها، طالعين بنباتات. وطبعا النباتات البعيدة دي يعني خلناها اللون أبهت شوية، لأن الألوان البعيدة بتكون يعني ضبابية شوية.
وبنطلع بألسنة من النباتات دي هكذا. في نبتة هنا برضو. طبعا النباتات دي لسه هنضرب باللون الأخضر الفاتح، اللون الأخضر اللي هو مائل للون السماوي الرصاصي الأخضر السماوي الأخضر هنشوفه، يعني مش أخضر زيتي خالص أو أخضر فاتح كناري، لأ أخضر سماوي كده. بدأنا ندي الأغصان أهو، وهنقترب بالكاميرا ونشوف الضربات دي. درجة جميلة جدا من الأخضر اللي هي بيكون فيها السماوي كتير شوية. وطبعا الأطراف اللي على اليمين واخدة إضاءة. لما ندخل يم الشمال هغمج الأخضر ده شوية. لاحظ معايا بدأت أغمج الأخضر شوية، لسه عايز أغمجه أكتر، غمجته أكتر خالص أهو. وأنا رايح ليم الشمال. ليه؟ لأن بنبعد عن الضوء، لازم ناخد بالنا من الجزئية دي جدا. ولو لاحظت احنا بنغمج الأخضر بإيه؟ وضعنا على اللون الأخضر باللون الأحمر، اللون الأحمر، وبنزود الأزرق سنة شوية، ولكن لما خد الأحمر انطفى معانا اللون الأخضر شوية هكذا. بدأنا يعني ننزل تحت. طبعا الجزئية اللي باللون الغامق اللي في الشجرة من تحت دي هنحافظ عليها برضو باللون وهي مظللة كده. وضربات أيضا في النباتات البعيدة. طالعة ألسنة النباتات طالعة من على السور، خارج السور، بره الحديقة، طالعة من فوق السور. هذا درجة الأخضر، وإحنا بندي الضربات بسن الفرشة بالراحة كده، وبنعمل ألسنة النباتات، فروع النباتات، أغصان النباتات. وطبعا باللون زي ما قلنا الرصاصي مائل للأخضر. وحتى النباتات اللي على الأرض جنب السلم وجنب السور بنفس الكلام. وبنفتح اللون خالص، وبنيجي على الأطراف العالية خالص، وبندي أعلى إضاءة هكذا، الأطراف اللي في مواجهة الضوء. ولكن لما هننزل تحت كده هنغمج الأخضر. شوف هنغمج الأخضر بإيه. هنغمجه حالا دلوقتي إن شاء الله، عشان الجزئية اللي تحت المظللة دي بدأنا نغمج أهو. شعرة أزرق وشعرة أحمر زيادة شوية، خلينا الأخضر أغمق شوية. وضربنا الأجزاء اللي هي في الظل. وبسرعة بعد ما خلصنا النباتات نبدأ نعمل فروع الأشجار وفروع النباتات، سقال النباتات المتسلقة. وبفرشة دقيقة صغيرة بندي الفروع الصغيرة هكذا. والنباتات اللي على اليمين دي برضو هنديلها الفروع بتاعتها بشكل عشوائي هكذا. وضعنا الأوراق مسبقا، والآن بنضع الفروع اللي شايلة الأوراق دي، وبلون فاتح خالص وبألوان يعني فيها البرتقالية مثلا أو البنية. الأوراق اللي الجافة اللي على الأرض دي هنعملها بضربات سريعة أيضا. بعد ما ننتهي من السقان والفروع دي سريعا
نبدأ. شفت التندة الخفيفة دي بضربات سريعة خلاص ظهرت، ونزود الظل اللي تحت ده شوية عشان المصداقية، ما ينفعش اللي تحت ده يكون فاتح غامق خالص، والظل رايح واحدة واحدة ليم الفاتح. وبضربات خفيفة برضو على الأرض، الأوراق اللي على الأرض هنعملها سريعا لننهي رحلة اليوم. يا رب نكون استفدنا واستمتعنا هذه الدقائق، ودعواتي لكم بالتوفيق والسداد، ودعواتي للجميع بسعادة الدنيا والآخرة. شكرا للمتفاعلين، شكرا للداعمين، شكرا للقلوب الكريمة، وشكر خاص وتقدير للناس اللي بتعلق وتكتب التعليقات وبيكلفوا نفسهم. شكرا جزيلا، بارك الله فيكم، وعلى أمل لقاء بكم ومنظر جديد وأجواء جديدة وملامح جديدة ومعلومات جديدة. لكم مني أطيب المنى وأسمى الدعوات، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.